नूरानी वजदानी उम्रों से भरी हुई कैफिनात में तिलावत पढ़ने की शर्फ हासिल फरमा रहे हैं जिन्होंने हाफिज गुलाम हैदर भाई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا لا
Allah selamat rखे اهدنا الصراط المستقيم Allah صراط الذين أنعمت عليهم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب
يلد ولم يولد